السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدنا نوح عليه السلام قال للزوجة ديالو هذاك التنور عندك تمشي تقيسي فيه، راه قال لي ربي منه غادي يبدا الطوفان. تحدي لله سبحانه وتعالى، نط الخوات فين ما بيديها بدا الطوفان. هي كانت حاسبه غير جاي من التحت، جاها من جميع الجوانب، وهما تيقولوا على انهم كانوا واحد الناس ذو حضاره وذو تقدم، وهكاك ما قدروش يفرانيو هذا القدر الله سبحانه وتعالى. شي واحد قاص هذا التنور، شي واحد قاسو خوا فيه الماء، كان عنده واحد المخطط قصير المدى على 3 شهور 4 شهور ندخل الانتخابات وندوز، ما استقاتلوش. ولا شي واحد عاوتاني كيشوف واحد المخطط بعيد بزاف، ولكن المشكل هو انه شد في يده واحد الفتيله في وسط واحد الغابه كلها عواد ويابسين قابلين انهم يتحرقوا في اي لحظه وما عندهمش غرام المشكل، ومطلوق الغاز بزاف، يعني تشعلك العافيه. هذا راه ماشي تحريض، هذا راه تحذير لان البلاد وصلت لواحد الحاله راه الشباب ديالها ما عندوش مشكل يقطع 14 كيلومتر وهو تيعوم غير يسلت، غير ما يبقاش في هذه البلاد، ما بقاش عندهم مشكل. دابا الناس كيضربوهم في الزنقات يقول لهم علاش حابسيننا في هذه البلاد، خليونا نخرجوا نشوفوا رزقنا في جهه اخرى. وكيطالبوا بجوج ديال المطالب، نقدروا نقولوا هما مطالب بسيطه، ولكن هي في العمق ديالها راه صعيبه. لان علاش هادو جوج ديال الشروط كيشرطوهم عليك البنك الدولي باش دير كريديات، والناس غرقوا بهاد الكريديات. دابا باش يصلحوا الجره خصهم يحيدوا مجانيه التعليم ويحيدوا مجانيه الصحه، يعني المشكل كومبليكي بزاف ماشي سهل. لذلك نسال الله سبحانه وتعالى السلامه وما تعاودناش. هذا هي واحد التحذير لهاد الشباب اللي راهم في الساحه. وقبيله سولني واحد الشاب قال لي شنو باغي تقول. في 20 فبراير بدينا بهذا الشكل هذا، انا من الجيل ديال اكس ماشي زد، اكس يعني 81 العقبه. دوزنا 20 فبراير دخلنا على اساس اننا باغيين نبدلوا البلاد، كان السقف محدد، ملكيه برلمانيه، دستور جديد، حل البرلمان، حل الحكومه، عاود انتخابات جديده. مشينا مع ناس على قد الجهد ديالهم. في النص ديال الطريق بداو القوالب. كان عقل في واحد اللحظه واحد السيد من هذوك الناس اللي بطو تيتسالاو قال لنا، كان ديك الساعه غد لي يخرج الدستور، تخرج غير المسوده ديال الدستور. قال لك والله تخرج شي حاجه في ديك المسوده فيها مصلحتي، لا صبحت معكم غدا الصباح. شكون اللي غيبقاو؟ جوج ديال الفصائل هما اللي غيبقاو، لان عندهم سقفهم على من كلشي. ما نقول لكم سميتهم باش ما نديرش الاشهار. جاب الله ما عطاوش داكشي اللي بغا في المسوده، لا قلت لي صبح معانا. فكان شنو كان الحل؟ وانك يا اما غادي دير الحل لراسك، يا اما الناس غادي ياخذوا بك في نص الطريق. لذلك انا احذر هذا الجيل انه يتقولب. ما عندك خلي مطالبك اللي كطالب بها راها معقوله، وما غيحاسبك عليها حتى شي واحد واخا دوز في المحكمه باغي الصحه وباغي التعليم، ما غاديش يحاسبك عليها شي واحد. ما تضربش، ما تعنفش، ما تهرش. هذا هو النصيحه اللي غنصح بها الشباب. وعندك شي واحد يبقى يقول لك شنو دير، خاصه لك من خارج الوطن. نحافظوا على البلاد ديالنا، حنا بغينا لها الخير، ما بغينا لهاش الدمار، وما بغيناش شي واحد يجي يورينا من برا شنو غنديروا لبلادنا. حنا عارفين في بلادنا شنو غادي نديروا. ما تنهضرلكمش على الجزائر، ما تنهضرلكمش على البوليزاريو، ديك الهضرات الجليجيه خليها عندهم. انا كنهضر لك على شي بلايص بصح الناس ديال برا اللي في بلادنا عندهم عقوله كافيين على انهم يصلحوا البلاد. نثيقوا في بلادنا، واللي جربناه ما نعاودوش نجربوه مره اخرى. واخا يكون حلايقي، واخا يكون مؤدب في هضرته ومقاد، نحاولوا شويه نقيو مزيان ونخليو مبادره للشباب.